افريقيا. ما رحنا صافي ديفاني، بابا رايحين دلالي، في la Coupe d'Afrique قدرنا عالي، نجمة وهلا تحيا بلادي، والو viva l'Algérie، le mondial la mentalité. إنها ثورة الفرحة في شوارع الجزائر التي حررت قلوب وأفئدة الملايين من هوس الخسارة، يفيضون سعادة، يشعون بنور أمل أضاءه المحاربون من كابيندا. كل واحد منهم يروي قصة ترقبه وشغفه بالانتصار، ذاك الانتصار البطولي الفحولي والزلزالي أيضا. L'Algérie عليها نغني، أنا من نجم تقسيتي، تحيا l'Algérie. شوفوا ذاك اللعاب حير شايب وشباب مع الكره يا الحباب، كيف يخليك تهشم، تحيا l'Algérie. اليوم الفريق الوطني أظهر بمستوى رائع، أبهر الجميع بقدرته العالية. لعبوا يا خويا، ما كناش كاع نستناو في هذا الماتش هذا، ويعطيهم الصحة ونشكروا بزاف سعدان شاوشي اللي كان blessé، ويا خويا كثر خيرهم. مبروك على المنتخب تاعنا، ونقول لكم خويا لا دروكبا ولا هم يحزنون. Viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. سماء تلونت بألوان راية المليون ونصف المليون شهيد، وحناجر تصدح بحياة زيان شوشي وغزال وبقية الأبطال، وزغاريد تعلن العرس الإفريقي من الآن. يعطيك الصحة يا سعدان، والله يحفظك. داروا مباراة بطولية وعرفوا باللي يحبوا كاع الجزائر، وان شاء الله ندو Coupe d'Afrique. هذا ما كان خويا، نتمناو لهم ان شاء الله يديو كاس افريقيا، ومبروك علينا ومبروك على الشعب الجزائري. داروا ماتش كبير بزاف بزاف، لعبوا مليح وداروا c'était prolongation الوقت الاضافي. بالغالي والنفيس تفدي هاته الجماهير العاشقة لجزائرها منتخبا أبان أنه محترف بكل المقاييس ومالك لإرادة فولاذية تغذيها دوما نفوس تواقة لأن ترصع هاته الشوارع والساحات بكأس إفريقية. فرحة لا تضاهيها كنوز الدنيا بأكملها، هكذا يعيش الجزائريون أعراسهم، يحيون من جديد، يفتخرون بأبطالهم ورجالهم، ويعتزون لأنهم يحملون راية الشهداء، ولأن بلدهم هو دائما كما عرف ويعرف دائما بلد التضحيات والمعجزات. برافو للخضر.